بالنسبه لمريقه اليوم كيف شفتوا درت الدجاج وضربت عليه جوج بصلات كيكونوا كبار محكوكين في الحكاكه الغليظه وماسورين تيكونوا بحال شكل الثلج، وضرت عليهم القزبر ومعدنوس. بالنسبه للدجاج كيف كتلاحظوا معايا فتيكون ديجا مرقد في سكينجبير، فانا كنرقدو مزيان في سكينجبير كيكون هكا في الثلاجه. فاش كنبغي نصايب المرق كنجبدو هكا تيكون منسم سكينجبير كيجي زوين. غادي نضيف عليهم الثوم. بالنسبه للثوم فانا غنحكو في الحكاكه وغادي نضيفو جوج تومات اللي كيكونوا متوسطين، من بعد كنضيفوا هاد زعفران زغبه غير شويه كنضيفوا على المرق. فزعفران زغبه كيجي لذيذ في المرق، كيجي رائع. وكيف شفتوا معايا بالنسبه للزيت زيت المائده فانا درت جوج مغرفه ونص بهذا الحجم هذا، درت مغرفه ونص ديال الزيت. صافي البنات هادو هما اللي كاين. المصير عندي هنا مصيره وحده مقسومه على جوج. بالنسبه لهاد المصيره هذه فانا غنقطع على شكل شرائح وغادي نضيفها على الدجاج. المصيره اللي كتكون كامله كيف شفتوا قطعتها هكا على شكل شرائح كيف كتشوفوا معايا بهذا الشكل هذا. فالمصيره كيف شفتوا درت مصيره كامله، المصيره ما كتكونش كبيره بزاف، كتشفتوا معايا غير مصيره غير صغيره. دابا غادي ندوزو للتوابل. كنديروا الملح غنديروا غير شويه كيف شفتوا، ما غنديروش بزاف لانه درنا المصير اللي ديجا مالح. غادي نضيفوا ليه سكينجبير اللي غتكون معلقه صغيره ديال سكينجبير، عفوا الكركم او خرقوم عود معلقه صغيره. غادي نضيفوا الزنجبير او سكينجبير اللي غتكون معلقه صغيره. بالنسبه للابزار او الفلفل الاسود غتكون غير شويه بهذا الشكل هذا، غير راس معلقه، ما غاديش نكثروا بزاف. والقرفه اللي غتكون غير راس معلقه بهذا الشكل هذا اللي غتشوفوا معايا بهذا القياس هذا، راس معلقه ديال القرفه. وما نساوش قاع قلوب سيبيسا اللي كتجي غزاله في المرق كنديروا نص معلقه. فهادو هما التوابل البنات كيف شفتوا معايا. صافي كيف شفتوا معايا غادي ندير الكوكوس فوق البوطي باش كتشحر لينا مزيان، وغنتلاقاو باش نشوفوا التتمه. كنشحروا مزيان وغندير واحد نص كاس ديال الماء باش كيتشحر فيه. صافي البنات غنخليه حتى كيتشحر مزيان. بعد ما كيتشحر لنا مزيان كيف كتشوفوا كيشرب هاد التوابل اللي درنا فيه، كيولي هكا الشكل ديالو ذهبي. كنبداو نرويو. فبالنسبه للماء البنات لابد يكون الماء ساخن جدا باش كتجيكم المرق تكون لذيذه، ما ديروش الماء بارد، الماء يكون سخون. صافي في هذا القياس هذا كترويو بهذا الشكل هذا بهذا القياس ديال الماء. صافي غادي نسدو عليه وغادي نخليوه تقريبا 25 دقيقه.
ندوزو نوجدو لي سالاد البنات. فلي سالاد كيف شفتوا فهي بسيطه بزاف. غنديرو غير الخس، وغنديرو هنا عندنا 3 المطيشات وبصله اللي غتكون صغيره، وهنايا عندنا البربه او الشمندر. فبالنسبه لهاد البربه هذه فانايا كسلقتها من قبل. الاحسن انكم هكا تسلقوها كيف كتشوفوا، كتحيدوا على القشره ديالها وكديروها كتغسلوها مزيان وكديروها في الكوكوت مع شويه ديال الماء وكتسلقوها، وهكا كتبقاو محتفظين بها في بواط بحال هكا. كتحتفظوا بها فاش كتبغيو ديروا شي سلطه كتجبدوها هكا واجده، كتكون زوينه هكا بالماء ديالها، وكتلقاوها سهله مسلوقه دغيا كتصايبوا هاد لي سالاد. لي سالاد هي وجدات البنات كيف شفتوا. درت مطيشه والخس درتهم في هاد لا ماشين هادي اللي كتشوفوا. وبالنسبه لهاد البصل فانا درتو هكا على شكل شرائح كيف كتشوفوا، والبربه او الشمندر قطعتها مربعات. هذه هي لا سالاد كتكون هكا بسيطه وخفيفه. غندير عليها شويه ديال الملح وشويه ديال الخل ومعلقه صغيره ديال زيت الزيتون من الفوق. صافي هذه هي لي سالاد. دابا غادي نمشيو نوجدو الفريت. لي سالاد ها هي ديال البنات كيف كتشوفوا. ستفتها هكا في طبيعه الارض. سالاد اللي هي سامبل وبسيطه. يمكن لكم الا بغيتو تضيفوا ليها المايز او تخليوها بحال هكا سامبل. والفريت فهي قطعتها كيف كتشوفوا، قطعتها بهاد لا ماشين البنات فهي كتقطع غزال بزاف. فبالنسبه لهاد لا ماشين ديال الفريت او لا ماشين اللي قطعت بها هاد لي سالاد فبجوجهم غتلقاوهم لاسفل الفيديو في صندوق الوصف. كنت درت لكم فيديو عليهم سابق. فهما كيقطعوا بواحد الطريقه اللي هي سهله. وكيف شفتوا في الفريت كيقطعوا بشكل اللي كيكون متساوي، عكس لا قطعته بالموس كتجي شي رقيق وشي غليظ ما كيجيش متساوي. فانا غادي نقلي هاد الفريت هذا وغنتلاقاو في الاخير باش كنشوفوا الشكل النهائي ديال الغداء ديالنا ديال اليوم. هكذا البنات تيجي الشكل النهائي ديال المريقه ديالنا من بعد ما كطيب. كتجي بحال هكا كيف كتشوفوا، كتجي خاتره وكتجي معسله، كتجي لذيذه بزاف. والشليضات كيف كتشوفوا رافقنا بهاد الشليضات هادو. وكنديروا من فوق هاد المرق هادي كنديروا الفريت اللي قليناه كنديروه هكا من الفوق ديال هاد المرق هذا. اما كتديروا الفريت هكا في طبيصلات وكترافقوا مع هاد المرق هادي، او كتوضعوه هكا من الفوق. فهذا هو الشكل النهائي البنات ديال الغداء ديالنا ديال اليوم. نتمنى يكون نال الاعجاب ديالكم. فلا عجبكم هاد الغداء ديال اليوم ما تنساوش تعملوا لا فيديو لايك وتشاركوا في القناه باش هكا كيوصلكم كل جديد. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.